مرحبا. اليوم رح نعمل مع بعض كيك التمر والجوز من دون فرن ولا بيض. كيك سهل بالبسكويت، بارد على القلب وكتير طيب. تابعوا معي الفيديو للآخر وما تنسوا تشتركوا بالقناة وترنوا الجرس لتوصلكن دايما الوصفات الجديدة. خلينا نبلش مباشرة بالخطوة الأولى. نحن بحاجة ل4 مغلفات من البسكويت السادة، وزن 76 جرام الوحدة. بكسر كل البسكويت لقطع متوسطة مثل ما عم نشوف بالفيديو، وبرجع بزيد فوقهم نص كوب من الجوز المفروم. منقلب البسكويت والجوز مع بعضهم ومنحطهم على جنب، ومنبدأ بالخطوة الثانية. بحط 4 ملاعق كبار من السكر على نار خفيفة، وبنطرن ليدوب السكر ويصير اللون عسلي فاتح. بنتبه لهالخطوة منيح لحتى ما يغمق لون السكر ويحترق، وإلا بتصير طعمته مرة مش طيبة أبدا. برجع بزيد 2 من المي و3 ملاعق كبار من التمر المطحون الجاهز. فينا نستعمل التمر الحب المنزوع النوى، بس بصير بدنا نعمل خطوة إضافية اللي هي طحن التمر مع المي السخنة بالخلاط، ومنرجع منصفيها قبل ما نتابع بقية الخطوات. منحرك التمر منيح مع الكراميل والمي لحد ما يدوب منيح ويبدأ الخليط يغلي. برجع بزيد 3 كبايات من المي وكوب من الحليب البودرة. فيكن تستبدلوا كل كمية المي بالحليب السائل إذا ما بدكن تستعملوا الحليب البودرة. بحرك منيح ليدوب الحليب، وبرجع بزيد 4 ملاعق كبار من النشا مدوبين بربع كباية من المي. بترك الخليط يغلي لمدة دقيقة، وبرجع بزيد ملعقة صغيرة من الفانيلا ورشة من القرفة. وهيدا بودنج التمر اللذيذ بقوامه الناعم صار جاهز. بسكب نص الكمية تقريبا فوق البسكويت وبقلبهم حتى يبطل عندي بسكويت ناشف. ما تنسوا اللايك إذا حبيتوا الوصفة، جربوها واعطوني رأيكم. بحب ذكركن إنه كل المكونات مكتوبة بصندوق الوصف بأسفل الفيديو. بس يبطل عندي بسكويت ناشف بوقف التقليب وبنقلن على صينية أو قالب كيك. بحطن بالقالب وبرصن كتير منيح بواسطة ملعقة تيصير عندي سطح مالس ومرتب. هلأ بسكب النص الباقي من البودينج فوق طبقة البسكويت، وبترك الصينية بالبراد بالوقت يلي بدنا نحضر فيه الطبقة الثالثة. نحن بحاجة لكبايتين من المي، بزيد عليهم نص كباية من الحليب البودرة وظرف من الكريم كراميل الجاهز. بحرك كل المكونات مع بعضها على نار متوسطة، وبترك الخليط يغلي لمدة 2 دقيقة. برجع بطفي النار. هيدا الخليط قوامه سائل، ما رح يشتد مثل بودنج التمر، بس رح يتماسك وقت نحطه بالبراد. بسكب الكريم كراميل فوق طبقة بودنج التمر وبخليها تبرد شوي. برجع بحطها بالبراد ليشتد القوام. تابعوا معي الفيديو للآخر لتشوفوا كيف رح منزين هالكيك البارد بالجوز المكرمل والمقرمش. بدنا كباية من السكر البني، منزيد عليهم رشة قرفة ورشة ملح وربع كباية من المي. بحركن على نار متوسطة وبتركن يغلوا لمدة 2 دقيقة. بس يغلوا كتير منيح وتتشكل عندي هالفقاعات، بزيد كباية من الجوز.
بقلبن مع بعضن وبتركن يغلوا لمدة دقيقتين تانيين لحد ما تتبخر المي. هلأ بحطن على جنب وبتركن يبردوا. من بعد ما برد الجوز ونشف الكراميل بحطن بالخلاط وبفرمن ليصير عندي قطع جوز صغيرة بتقرقش وكتير طيبة. من بعد 3 ساعات بالبراد صار الكيك جامد وجاهز للتقديم. منشيله من القالب ومنزينه بالجوز المكرمل يلي حضرناه. أنا حبيت زينه على شكل هلال. منقص ورقة على شكل دائرة منحطها على طرف القالب ومنرش الجوز على الداير ليصير عندي شكل القمر. كيك التمر والجوز صار جاهز. منقدمه كأطيب حلا بارد على الإفطار. ألف صحة وهنا يا رب. إن شاء الله تكون عجبتكن هالوصفة. ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. شكرا كتير إلكن أحبائي. إلى اللقاء بالفيديو المقبل.